احلى منظر راح تشوفوه بحياتكم هو هذا، جماهير دهوك بساحة التحرير. كل الحب والاحترام، ربي يحفظ العراق من زاخو للفاو. عراق واحد ان شاء الله. ان شاء الله باذن. حياتي حياتي، كل الهلا بيكم. كل التوفيق ان شاء الله. احلى منظر هذا جاي اشوفه بحياتي. طاطق على يساري. دهوك عين غطا وعين فراش الهم، جاي يرقصون الرقصة الكردية ورافعين علم كردستان وجاي يشجعون ناديهم من ساحة التحرير. كل الهلا بيهم، اجواء خرافية. منو تتوقع بطل الدوري؟ الدوري ان شاء الله. ليش مو الزوراء؟ زوراء مو يلا انا زورائي وهنا دهوك. دوك. ان شاء الله الزوراء مو؟ ان شاء الله دوك. لا الزوراء. الله. حياتي، كل الهلا بيكم. احلى اجواء من ساحة التحرير، الرقصة الكردية بساحة التحرير. كانت اجواء كلش حلوة بساحة التحرير، ربي يحفظ العراق من زاخو للفاو، في مان الله.